السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالمشاهدين والمتتبعين ديال قناة يوميات فاطمة وحورية. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو ديال اليوم إن شاء الله. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي، وكل ما كتمنى. كيف ما كان احنا ما كنبخلوا عليكم بوالو، كنوريكم الفيديوهات، اي حاجة صورناها كنوريوها لكم حتى نتوما. وييه، ما خلينا شي بلاصة ما نوريها لكم. وحتى نتوما هما اللي ما تبخلوا علينا بلايكاتكم وب abonner كم ان شاء الله، ونتمنى من الله تفاعلوا لنا لهذه القناة هذه ان شاء الله، والله يجازيكم بالخير. وكنا كنتمناو كامل الناس اللي كيدخلوا عندنا لهذه القناة وكيشاهدوا هاد الفيديوهات اللي كنلوحوا لكم، اللي الناس اللي كنعرفوا واللي ما كنعرفوا، هما اللي من جميع المغرب ومن خارج المغرب. نتمناو من الله الله يسهل عليكم ويعطيكم كامل داكشي اللي ناويين في خاطركم ان شاء الله. وتبعوا معنا هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم. حنا اليوم جينا قعدنا في شارع السماره وبغينا نصوروا معكم هذا الشارع، واخا فتنا صورناه معكم شحال من خطره، غير اليوم درنا هذه الخرجه. خرجنا اليوم مع الجو بارد شوية الجو، خرجنا ونتمناو تفرجوا في هذا الفيديو. ايوا المشاهدين، حتى نتوما ما تبخلوا علينا، وحنا ما خلينا شي بلاصة ما نوري لكم. في العيون ورينا لكم اتاي الكنتاوي، الملاح، الساقيه الحمراء، الساقيه الحمراء ياك، الساقيه الحمراء، واد يا سيدي، ما خلينا شي بلاصة ما نوريها لكم. وراه حتى نتوما غير عاونونا، عاونونا غير بالاشتراك باش نعرف غير نتوما شحال باش كتبغيو الصحراء، باش كتبغيو العيون. راه العيون تبارك الله، المسؤولين ديال العيون ما خلاو ما داروا في العيون تبارك الله، راه ولاو الجوهرة ديال الصحراء. الله يعطيهم الصحة المسؤولين كاملين، المهندسين، المسؤولين كاملين، الله يعطيهم الصحة. المسؤولين. اي ما خلاو حتى شي بلاصة تبارك الله. تمنيت غير تقعد في العيون وتدوري تبارك الله. وحتى نتوما الله يجازيكم، عاونونا بالله. شي واحد اللي ما عمر ما جا العيون، راه حنا ورينا لكم العيون تبارك الله كي داير، وخصكم تجي تشوفوها، خصكم تجي تشوفوها. تزوروها. مرحبا بكم تزوروها ان شاء الله، مرحبا بكم عندنا. وغتدخلوا غير القناة وغتشوفوا العيون كامل من الشوارع. من الشوارع ومن الساحات ومن كل شيء، غنوريها لكم كاملين ضحكتي. حتى نتوما خصكم غير نتوما تعاونونا شوية، عاونونا الله يرحم والديكم، عاونونا يا الله. وهادشي اللي بغينا حنا ما بخلنا عليكم حتى شي حاجة، ولكن حتى نتوما غير عاونونا الله يرضي عليكم. وان شاء الله يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله. وشوف تبارك الله غير اللي ما بغى يدخل القناة، ما شوف تبارك الله فيها ما يتشاف. شوفي تبارك الله الشارع ها ونقي وزوين، والصحراء تبارك الله، حنا العيون ديالنا تبارك الله. كيسميو بالتاكسي ندخل. هاد الشارع باش كاينين القصريات النجم، اللي بغا يدير شي واحد من ضدر مرحبا به. السمارة. شارع السمارة راه هو هذيك السمارة راه. وني هذه وني، راه وني حتى هو ورني لكم وني. أوه، يا وني يا وني. وني بك. يا وني بك، يا وني يا وني يا وني بك. راه محيبقات زينين. هذا بيت. على شارع مزوار بغيت نصور معكم واحد الافتتاح، البلاصة اللي باعوا فيها المفروشات، راه غادي نصوروه معكم ونخرجوا فيه. ها هو يلا كيوجدوا بغا يفتحوا مفروشات ديزاين، ها هو. يلا لحقنا معكم نهاية الفيديو، نتلاقاو معكم فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.